لا البسمي، شلونك؟ شو اخبارك؟ وحشني بعد عمري. جيت بسمي. جاي ارضيك. خلاص من سالفة البارح، خلصنا، بس جاي اشتري، جاي اشتري خاطرك. بسم الله، بس اشتري خاطري. لو انك تشتري خاطري ما سويت حركة البارح ذي مو بحركة الرجاجيل اللي سويتها. نتفاهم يا البسمي، انت تدري ان اللي سويت ذي مو بحركة الرجاجيل، وجاي هنا بعد لي للبيت. جاي ارضيك بعد عمري، جاي اشتري خاطرك. ما نمت اليوم كلش كلش ما نمت. منو اللي ما نام؟ انا كل ما جيت بنام احلم واشوف وجهك. مريضي والله، انا ما قمت اعرف الصدق من الكذب يعني. شو اللي تابي؟ علمني شو اللي تابي؟ ما نبني ضميري، جاي ارضيك بس. في مشكلة جديدة بتسويها؟ لا لا والله ما في مشكلة ولا شيء، والله جاي طيب خاطرك بعد عمري، بعد مو بعدل عليك تخليني واقف عند الباب والعالم تطالع فيني. خلينا ندخل داخل نتفاهم، ندخل داخل نتفاهم. مريضي بدون نكبات وبدون مشاكل، بدون والله بدون نكبات. جاي ارضيك بعد عمري. افتح المجلس بعد عمري، افتح المجلس. ما يصير تخليني واقف برا بعد عمري والله، بعد عمري والله يا البسمي حبيبي حبيبي. انا قاعد مو تبي تصير رجال، داخله ما بانم داخلك، داخله ما نم داخلك. خلينا واقفين بالشارع، نظل واقفين في الشارع. ترى يتكلمون عليك ويقولون البسمي لا لا، هم لو يعرفون حركات واللي سويتها كانوا عرفوا ايش يكلمون. يا البسمي بعد عمري، انا ضيف جاي عندك والله مو بعدل. زين قل لي يلا، اذان اذان قل لي يا جماعة الخير، ترى انا جاي للبسمي ولا رضى يدخلني. خلاص خلاص خلاص، اسكت اسكت خلاص، ندخلك. يلا يلا افتح الباب، يلا افتح الباب يا جماعة الخير، أنا جاي ومتعنون. خلاص.